اخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، هانيين، اموركم مزيانه. المهم، هاد السيد غيدوز لكم واحد ال message يعني كيستاهل ال partage، والله العظيم من الصراحه. الله بارطاجيو على اوسع نطاق باش اللي ما عرفش يعرف عاوتاني هاد الصعبة فين وصلوا. السلام عليكم الاخوان، هذا الفيديو عاجل، urgent، خصو يوصل في اسرع وقت لاكبر عدد من الناس، خصو يوصل للجميع. هذا الفيديو هذا كيخص واحد المنشور، واحد ال message يقدر يجيك في الواتساب، يقدر يجيك في الفيسبوك، يقدر يجيك غير في message ديال التليفون، كيقول لك انه كاين la CNSS، الضمان الاجتماعي، كيعطيو واحد الدعم ديال 2000 درهم بمناسبة عيد الاضحى. هو هذا ال message اللي كتشوفوه فوق مني. هذا ال message الاخوان راه fake، راه مزور، راه مجرد عملية النصب. ردوا بالكم، ما تدخلوش لذاك الموقع، والاهم ما تحطوش فيه المعلومات ديالكم، لا الشخصيه، الاسم، العنوان، البريد الالكتروني، رقم البطاقة الوطنيه، وخصوصا خصوصا المعلومات البنكيه. اذا الله يخليكم، هذا ال message هذا اللي كيقول انه الضمان الاجتماعي غيعطي شي دعم، راه ما كاين لا دعم لا والو، غير الكذوب، غير اشاعه، وماشي حتى اشاعه، هذه عملية نصب تقدر تعرضك للاختراق المعطيات ديالك واختراق الحساب البنكي ديالك الا عطيتيهم شي معلومات بنكيه. واي واحد دخل لهذا الموقع وحط المعلومات ديالو، خصوصا البنكية ولا رقم الهاتف ديالو، يمشي للوكاله البنكية ديالو ولا البنكه ديالو ويعلمهم انه يمكن الحساب ديالو تخترق، باش يعاود يراجع معاهم ديك المعلومات ويجددها، ويطلب منهم ما يسمحوش باي عملية ما قامش بها هو مباشره، ويحبس البطاقة البنكية ديالو الا كان عطاهم المعلومات ديالها. بارطاجيو الاخوان هذا الفيديو، بارطاجيو هذا المنشور باش يوصل للجميع. للاسف هاد الناس كيستغلوا الازمة اللي كاينه عند عباد الله والحاجة والعيد الكبير على الابواب، فكيطمعوهم بهذا الدعم الكاذب. ما كاين لا دعم لا حتى حمص. الله يعاونكم.